النهارده انتوا مش شايفيني صح؟ اخش في هنا مش شايفيني كده، شايفيني. رجعنا لكم فلوج جديد. النهارده الفلوج رايحين البحر، بس احنا البحر هنروحه بعد بكره، يعني يوم الجمعه كده هيبقى عند البحر، واحنا هنروح بس نعيد في هامبورغ، مكان قبل البحر بساعه وساعه ونص هنعيد فيه. ودلوقتي احنا واخدين استراحه في الطريق، وهنخش نجيب حاجات. دقيقه بس نعدي العربيه، هنخش نجيب حاجات للطريق علشان نتسلى بيها في الطريق، عصاير وحاجات والبس الكمامة. اهم حاجة الكمامة. يلا هلبس الكمامة ونخش مع بعض. هنا رودي زاج هالو سوف داين فانس. جبنا واحدة من ديت زي العيش كده، في زي الزبيب من جوه، شايفين؟ وشوكولاتة. حطها دلوقتي. عاوزة بسكويت بالشوكولاتة. ودولي كمان، الاثنين دولي كمان. اللي انتوا مش تعرفوا عشان الطريق 14 ساعة، اوكي؟ اللي احنا بقى ايه، مش نلبس كوتشات والكلام دوت، لا مش عندنا احنا الكلام دوت. شوفوا احنا لابسين ايه، شوفوا انا لابس ايه. العيال في الطريق، وشيبسي واحد بالبابريكا وواحد واحد زلط وواحد بالبابريكا. في صوت المرة دي او الراجل دوت يعني بينطفوا اللي بتاعه، فانتوا مش سامعين صوتي كويس. 2 عصير، علب عصير، و2 علب عصير، يعني 4. 3 عنب اللي هي المفروض ايه بالنسبة لينا، يعني مش ننساها. ده كولا، اهم حاجة كولا. في كولا كتير بقى، كتير. تجيب انهي بقى؟ ده جبت زيرو انا مش بحب الزيرو. اهو في عادي، ناقصه في عادي بقى. ها جبنا تيك تاك تيك تاك تيك توك تيك توك. ايه يا رودي؟ زن قرا، زن صح؟ زن، الزن ضربة. بصوا الزن ورانا، الزن ورانا اهي. والله مول حلو، شوفوا متفتح من كل حتة من فوق، مش زي المولات اللي احنا بنخش عندنا في التريل في المدينة. لا دوت مول ايه حلو كده. احنا في الطريق في لاماينز، بعيد عن البيت ب90 كيلو حاجة زي كده او اكتر. يلا بس نكمل مع بعض. انا دلوقتي هنا في العربية ديت. احسن حاجة بحبها وبحب اخش المول بسببها، اللي انا بروح عامل بالعربية كده. بص بروح جاري بيها، بروح جاري، وفي بتاعة انا بروح طالع عليها، وده انا اعمل كده. يا لف بقى، بعدت عندهم خالص. احمد نايم في العربية. طريق طويل عشان الطريق طويل جدا. طبعا واحدة كولا ما كفتش، فاحنا جبنا ديت من نفس المول يعني. ده كوكا كولا. يلا نروح نحطها عشان ايه تقيلة على ايدي خالص. شوفوا هنا الحاجات اللي بينحط فيها اللحمة، شوفوا عاملة ازاي الحلاوة. انتوا مش هتشوفوني دلوقتي عشان الشمس، اوكي؟ شوفوا ديت، او هتشوفوني يعني مش عارف. شوفوا عاملة ازاي، دي هصورها لكم احسن. شوفوا عاملة ازاي من فوق لتحت، شوفوا عاملة ازاي. شوفوا المنظر بس، شوفوا الجبن هنا، شوفوا الحاجات اللي بنحط فيها الاسماك والايس كريم وكده عامله ازاي. احنا طالعين اخيرا طلعنا دلوقتي جنب العربيه. دلوقتي انا لابسه الماسك ليه يا بابا. يا روضه. اماكن واحنا جايين في الفيديو، في اخر الفيديو يعني، وكده يكون جينا نهايه الفيديو. وبالليل هصور لكم واحنا ماشيين بالليل لحد الطريق بقى لحدات هامبورغ. دلوقتي اشترينا الحاجات اللي احنا هناخدها معانا وهنسافر بيها بقى خلاص. هصور لكم الطريق من بالليل لحدات لما نوصل هامبورغ، بعد 10 11 12 13 14 15 ساعة مش عارفين.
فما تنسوش تعملوا لايك والاشتراك، ونشوفكم الفيديو الجاي. سلام.